الاخوان، هذا راه تباع كما كتشوفوا. هذا تباع. ها انا الاخوان، هذا 3500 درهم باش مشى. يعني الثمن الخوت نتوما حكموا، ما غاديش نقول لا طالع لا هواد. يعني هو السوق اصلا راه طالع بزاف هذا العام هذا، يعني نتوما حكموا ويبقى يعني الحكم ليكم نتوما تقدروا تشوفوا. شحال هذاك اخويا؟ كنطلبوا فيه 520، ها رباعي هذاك. هذا السيد هذا راه كيسول على هذا الخوت، انا غادي نحاول نقربكم منه. هذا اللي هنايا في القنت راه كيطلب فيه 520، يعني 5200 درهم. هذاك جامع هذاك. ها الخوت، هذاك حتى هو راه تباع، ياك اخي؟ هذا راه هذا تباع. حتى هو بشحال تباع هذاك؟ هذاك تباع ب 310. هذا الاخوان كما كتشوفوا هنا راه تباع ب 3100 درهم باش مشى هذا. انا كنحاول نقربكم الخوت من الصورة كما كتشوفوا. نحاولوا نقربوكم من واحد السليعه اللي بانت لينا صغيرة هنايا في الحجم ديالها، السلالة ديال خنيفره. الخوت، عنده واحد السيد هنايا، نحاولوا نقربوكم منها، وعنده شي حاجة اللي تباعت واخا ماشي بزاف، شي اربعة ديال الريوس اللي تباعوا هنايا، ونسولوا على الاثمنه ديالهم ونحاولوا اننا نعطيوكم شي توضيحات. السلام عليكم، بخير؟ مزيان، هاني. بالنسبة للثمن ديالو بشحال مشى هذا؟ هذا غنحاولوا الخوت نقربوكم غير من الاثمنه ديال الحاجة اللي تباعت هنا. كما كتشوفوا هذا راه سولناه، قال لك بانه مشى ب 120 الف فرانك، ياك؟ 1200 درهم، ها 1200 درهم باش مشى هذا الخوت. وهذاك اللي عنده القنبه خضراء؟ 180. شحال هذا الخوت مشى؟ ب 180. شدوا لنا، قربوا نشوفوه عافاك. غنحاولوا الخوت نقربوكم غير من الحواله اللي تباعوا هنايا باش كتعرفوا يعني الثمن. هذا ب 180 الف فرانك، يعني الخوت هذا راه مشى ب 180 الف فرانك. شد لينا داك الصغيور كاع وعطينا الثمن ديالو د البيع ديالو. هذا هو، جرو خرجوا على برا. هذاك واخ خوت، هذا راه اصغر واحد عنده هنايا تقريبا كما كتشوفوا هانا الخوت. هذا الثمن د البيع ديالو اخويا شحال؟ 1000 درهم. راه قال 1000 درهم ولكن راه الحاج ما بغاش. هذا شحال كيبقى الثمن ديالو؟ واش شريف؟ ها لا لا لا، شحال كيبقى الثمن ديالو اخويا؟ هو قال 1000، شحال كتطلب فيها شريف؟ هذا الصغير هذا كاع، هذا الصغير هذا الخوت هو راه كيطلب فيه 180 الف فرانك، 180 الف فرانك. راه الثمن الخوت راه طالع هذا العام هذا بزاف. كملينا الخوت مع الخروف ديال المنطقة ديال النواحي ديال الخنيفره كما كتشوفوا. وهذا الصراحة هو الخروف اللي كاين موجود هنا في السوق ديال سيدي ادريس، المنطقة ديال طنجه، المدينة ديال طنجه عفوا. الاخوان كما كتشوفوا هادو عنده حواله تبارك الله، يعني شوية في الحجم ديالهم زايد على هادوك اللي صورنا قبل. كما كتشوفوا عنده شي حاجة اللي تباعت، عنده واحد واقيلا هو اللي تباع هذا، ياك؟ هذا.